23 نقطة بعد 13 مقابلة واللي فيها 5 انتصارات 8 تعادلات، ويعتبر ثاني فريق لم ينهزم هذا الموسم. أعطيت في هذه اللحظات انطلاقات المقابلة بحث على نوفل الزروني، انطلاقة هجومية رجوية، دخول داخل منطقة الجزاء. لاحظوا الحلول كتجي من خلال تمريرات عرضية طويلة بهذا الشكل هذا. بولكسوت كينزل الكرة ديالو، بولكسوت كيقوم بالمراوغة، حافظ على الكرة ديالو، رجع للخلف مكازي. مقدم مبارك كنمشي الان عناصر فريق الوداد الرياضي في الوقت اللي فريق الرجاء كيندافع على المستوى الخط الامامي. تمريره بخارج قدم بولكسوت، تمريره عرضيه جانبيه ومباشره الى خارج الخط الخلفي. كره من جديد تعود لصالح عناصر فريق الوداد الرياضي. اجمع اعتماد على الكرات مطول للامام. كره للرجاء هذا كورتو، كرة للرجاء من الجهة اليسرى، عملية هجومية، البحث عن التمرير الجانبي. يسري بوزو، مراوغة، تمويه جسدي، الكرة لم يكتمل. هذا من الفتي لمسة للجهة اليمنى، يختار كرة الجهة اليمنى. بولكسوت يرجع الكرة ديالو، هذا من الفتي يرفع كرة داخل منطقة الجزاء. كرة تنفذ من جانب العمري، لعبت بهذه الطريقة مباشرة إلى خارج الخط الجانبي. قبل ذلك هنالك الصافرة، يستلم بشكل ناجح، يغير تماما الجهة اليمنى. تمريرة أمامية مطولة بعيدة، الأقرب الحارس أنس زنيتي. أول مواجهة تأتي في العمل انسلال الهجومي، خاصة بتواجد الآن هشام بوسفيان يستلم كرة أمامية، تمريرة عرضية جانبية، تغطية فريق الوداد. لو ان مرات كان بامكانها تحمل جديد تمريره عرضيه جانبيه من بولكسوت، والاسرع والاقرب المطيع في المكان المناسب. بولكسوت كيحاول ما امكن انه الكرات ديالو من الجهه اليمنى. تمريره اماميه، محاوله نوفل الزروني، تمريره ديالو داخل منطقه الجزاء، فرصه تغطيه ديال الدفاع. يمكن نعتبروها ابرز محاوله يعني حتى الان ميري بومباريك، التصويبه ديالو ولكن مباشره الى خارج الخط الخلفي للملعب. هذه كره من الهجمات ديال فريق الرجاء الرياضي، ولكن يعني تكتيكي مقفل بهذا الشكل. كل مدرب يصبو لان يستفيد من انصاف الفرص. بولكسوت عمليه هجوميه ومحاوله، هناك تدخل بولكسوت سقط على ارضيه الملعب. لاحظنا بانه ثاني شيء تعامل واقعيه مع المقابله، لانه هدف ممكن انه يجي في اي لحظه. كره ثابته، ضربه خطا لصالح فريق الرجاء الرياضي. زنباور يحاول ما امكن انه يعطي تعليمات اللاعبين ديال فريق الرجاء الرياضي. نشوفوا هنا هذا من الفتي يرفع لي كره داخل منطقه الجزاء، تغطيه من جانب الدفاع من جديد لصالح فريق الرجاء. الجهه اليمنى، اخر مطاف الى خارج الخط الخلفي للملعب. الحكم يقول ضربه مرمى لصالح فريق صابر بوغرين. كره ثابته لصالح فريق الرجاء الرياضي، هدوء في التعامل مع هذه الكره. صابر بوغرين يرفع هذه كره اماميه مباشره صوب الحارس. اعدادها اخذ وقت اطول من التنفيذ اللي شاهدنا منذ لحظات. ضيعه مبارك، الانطلاقه الهجوميه، كره رجويه، دخول داخل منطقه الجزاء، تمرير وتواجد في المكان المناسب على مستوى خط الدفاع من امين ابو الفتح بالعمري. حافظ على الكره ديالو، رجعت مره ثانيه رجويه، تمريره داخل منطقه الجزاء، فرصه تغطيه. وسفيان الانطلاقه من الجهه اليسرى، سريع، حوار بينه وبين مكعازي، يرجع الكره ديالو الخلف. دراوي، جبران، كره اماميه الجهه اليمنى، عمليه هجوميه للوداد داخل منطقه الجزاء، والحارس يصد ثم تعود من جديد وداديه. قبل ذلك هنالك رايه مرفوعه.
كرة تنفذ، تحضير، هذا من فاتي يبعد الخطر. تلعب هذه الكرة أمامية، محاولة تغطية دفاعية. مبارك رفعت الكرة من جديد، كرة في الخط الأمامي كان يدير التمرير العرضي. مرة ممتاز صدر مورين، تمريرة عرضية جانبية، هدف، هدف بنيران صديقة، هدف لم يكن أحد يتوقعه بهذه الكيفية. هدف يأتي ليعلن الرجاء هو المتقدم في مباراة اليوم. كيف لعبت، كيف جاء هذا الهدف، كيف جاء الهدف، الطريقة ديال التمرير العرضي الجانبي، ثم بعد ذلك وضع الكرة في المرمى. غادي نشوفوا الإعادة، والعمل كل العمل اللي صابر بوغرين قام بمراوغة جيدة جدا. الوقت اللي الطريقة ديال التمرير العرضي الجانبي إبراهيم يضع الكرة في المرمى. شوفوا هنا صابر بوغرين نزل الكرة ديالو، بعد ذلك قام بمراوغة فريدة جيدة. لاحظوا تمريرة عرضية جانبية بهذا الشكل هذا، ثم يضع الكرة في المرمى اللاعب الودادي المدافع. كرة في اتجاه مكعاسي، إذا الانطلاقة هجمة، محاولة اختراق دخول داخل منطقة الجزاء، تمريرة عرضية جانبية، فرصة والهدف. تم الهدف للرجاء اليوم. بزريدة يضع الكرة في المرمى، معلن عن الهدف الثاني للرجاء في ديربي الوداد والرجاء. نعم، زريدة يغير العنوان، يغير النتيجة. هدفان مقابل لا شيء. نظرة ومتابعة من جانب زيمباور. تنتهي البقية أكيد أنهم سعداء بما تم تحقيقه في العملية الماضية. هذه لقطة تختزل أشياء عديدة من فوزي البنزرتي الذي يظهر على أنه تلقى الهدف الثاني القاسي الصعب. شوفوا هنا اللقطة، غياب التسلل على مستوى بناء هذه العملية الهجومية. الانطلاقة السريعة من جانب يسري بوسوق، تمريرة بالمقاس، زريدة يضع الكرة في الدفاع، ربما سيكون صوب مرمى الحارس أنس زنيتي بحثا لتدليل الفريق في مرجع رياضي سيؤكد النتيجة. كرة أمامية، محاولة هجومية من الجهة اليمنى، ابراهيم يحاول ما يمكن يمرر الكرة ديالو ولكن لم يتمكن من ذلك على الصورة. هشام ميت ابراهيم كان العملود، والانطلاق اللي يجي ايضا الجهة اليمنى. كرة للوداد، تمريرة جانبية داخل منطقة الجزاء، تغطية من جانب الدفاع. كرة تنفذ، تحضير من جانب عناصر فريق الوداد الرياضي. حمود، تحضير رأسية ممتازة مباشرة إلى خارج الخط الخلفي. رجاء رياضي خلف هذه الكرة، هنالك نوفل الزرهوني. إذا التحضير للتعامل مع هذه الكرة من جانب فريق الرجاء الرياضي. تحكم على الامطار القانونيه، تنبيه للجدار من جانب يوسف مطيع. مجموعه من اللاعبين كانوا خلف الكره، يفسح المجال في اخر المطاف لنوفل الزرهوني، وضع الكره ديالو، رجع للخلف. إذا الصافرة تأتي من الحكم. زرهوني يتقدم، تصويبة أمامية مباشرة، والحارس يتمكن من إيقاف هذه الكرة في مناسبتين اثنتين. المطيع الذي تمكن من إيقاف تصويبة قوية مباشرة بهذا الشكل، خذ وقته الكافي وتعامل معها بندية. لاحظوا ردة فعل نوفل الزرهوني مع ضياع الكرة الماضية. تغيير قادم في تشكيلة فريق الرجاء الرياضي. يسري بوسوق يغادر تفاصيل هذه المباراة، يفسح المجال للمادي موهوب الذي يدخل رقعة الميدان. كرة في زاوية، زريدة تعود مرة أخرى هذه الكرة على مستوى خط الأمام.
جددت الأندية السعودية اهتمامها بالتعاقد مع أحد اللاعبين البارزين في صفوف ريال مدريد خلال الموسم الحالي. وقالت شبكة سنترال الإسبانية على يوم الاثنين أن النادي الأهلي، اتحاد جدة والأهلي من السعودية أعادوا محاولة مجددا للحصول على توقيع لوكا مودريتش لاعب وسط ريال مدريد. وكشف النادي مستعدين لتجديد العقد الصيف الماضي الذي كان يتضمن الحصول على الكرواتي لوكا مودريتش على راتب سنوي بمبلغ 200 مليون يورو بشرط أن يتم إتمام الصفقة خلال 10 أيام. ووضحت الشبكة الإسبانية أنه حتى الآن لم يوافق مودريتش على رحيله خلال الشتاء، فإن ريال مدريد نفسه هو من يعطل الصفقة. ويرى فلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد أن مودريتش أحد أكثر بدائل موثوقة فيهم في صفوف المهنج هذا الموسم، ومن الصعب التخلي عنه.